من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يوم إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ